انشد عن حليب الامهات ان كان رايد تعرف وش قد بالولد خوه. المرضع مو لبن شبع الطفل وينام، المرضع يطي نخوه ويترسم روه. والرابي بحضن بت الحمايل غير عن البلحمل بيه ابتلى وبلوه. خلى ابن الجمل بالصحراء صاير شيخ، بس غير الملك برباية اللبوة. وما هي القهوة زينة بدلة وفنجان، تعرف القهوة زينة بصاحب القهوة. صلوا على محمد وآل محمد. خلى ابن الجمل بالصحراء صاير شيخ، بس غير الملك برباية اللبوة. وما هي القهوة زينة بدلة وفنجان، تعرف القهوة زينة بصاحب القهوة. لا يغرك شكل مو تنعجب بالماي، إذا قال لك تعال وصار لك تشوى. ترى الأم البنين تشيله 9 شهور، على كبر الدهر ما شاله بالقوة. واللي بصغره صلوا على محمد وآل محمد. ترى الأم البنين تشيله 9 شهور، على كبر الدهر ما شاله بالقوة. واللي بصغره ما يقدر يكض قماط، حق هالزلم من طارية تتلوى. عظيم وصبح طارية ويا طاري حسين، وإذا قلت الصفة تلفيكم المروة. حنون وعده طبع القسوة مو معدوم، ولكن من حنون ويمتلك قسوة. كريم ومن تصير بإيده ثروة وخير، تشوف على اللي يمه تبين الثروة. كريم ومن تصير بإيده ثروة وخير، تشوف على اللي يمه تبين الثروة. أخو قد الشوارب موش غيمة صيف، أقل هبة رياح تشوفه ما هو. ثقيل على الزلم يوم الحرب طاريه، وخفيف على المهر من يعتلي الصهوة. وحي ذاك الصبح يوم أشرق العباس، ظلمة بكربلة بذاك الصبح سوى. رفت رايته وبيها اتضح مضمون، وين الراية توصل تنزل البلوى. وركب مهر الذي، ركب مهر الذي لو ركب بيها الليل، طير على الغصن ما يلحق الغفوة. ركضت ريم عدها وبيها سرعة صوت، ولو تعبر بحر ما تغطس الحذوة. هدت من لكدها ولاقى بيها الكون، وقال الغانمة بهاليوم هي المنوى. وشهر سيف الذي لو على الجبل ينشال، على ذاك الجبل شا ضحكة الربوة. سيف العدة طبعه يصلي بس ما يصوم، وعلى دم الكتايب تأخذ النشوة. ومكلف يبوق من الزلم أرواح، وصادق بالعمل ما يقبل الرشوة. سور المرمر وشن على زيبق طاح، وعقب 70,000 خلى الأرض شلوة. فسبحان الذي أسرب مهر عباس، وراواهم بعض من آية السطوة. طبيهم وهم عرف الضبع على الماي، وطلع منهم وهم ريش النفش توه. وغادرهم. صلوا على محمد وآله. على راسي. صلوا على محمد وآل محمد. على راسي، على راسي، بالخد، بالخد. سيف العدة طبعه يصلي بس ما يصوم، وعلى دم الكتايب تاخذ النشوة. ومكلف يبوق من الزلم أرواح، وصادق بالعمل ما يقبل الرشوة. سور المرمر وشن على زيبق طاح، وعقب 70,000 خلى الأرض شلوة. فسبحان الذي أسرب مهر عباس، وراواهم بعض من آية السطوة. طبيهم وهم عرف الضبع على الماي، وطلع منهم وهم ريش النفش توه. وغادرهم عطاشة ويابسين حلوق، لكن رمحة خوش بدمهم مروى. وصدق صدق حضن امه بين من وقف على الماي، ما برد غليله وسكنه تتلوى. عطش صحرا على قلب الصحرا من الضوج، وهو الماي بس ما يرضى يتروى. قال شلون، قال شلون اتهنى بلذيذ الماي، وعبد الله الصغير بمهده يتطوى. قال شلون اتهنى بلذيذ الماي، وعبد الله الصغير بمهده يتطوى. وقلوب الحراير شابحه على الجود، وكبد حسين اخوي من الظمم مشوى. وحمل هاي الكلافه الماهي لاجل الصيت، لاجل الزهره سوى الماه ومسوى. وحمل هاي الكلافه الماهي لاجل الصيت، لجل الزهرة سوى الماء هو مسوى، ونام على النهر لا خابت ام عباس. لعيال الصبط راح القمر فدوة، على حار الرمل نايم اخو الكلفات، وعمت عين السهم طر عين ابو النخوة. وشف الكان شايل بيه رايه وجود، يمسح بيها دم عيونه ما يقوى. وسفت سلت بجسمه سمر ورماح، ولقلوب الفواطم كانه السلوى. كون بثاره كل ولد آدم يطلبون، وتبكي عليه واجب كل بنت حواء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.